أوحت ملامح قذافي فراج عبد العاطي سفاح الجيزة الحقيقي الذي تم تحويل قصته لعمل درامي أنه إنسان تقليدي لا شر في نظراته ولا حتى قسوة، لكن تلك الملامح كانت تخفي خصال قاتل متسلس. لعبت الصدفة دورا في ستر جرائمه وأيضا في كشفه. تخرج قذافي فراج عبد العاطي من كلية الحقوق ثم عمل في التجارة، وعندما وصل إلى سن 42 وتحديدا في إبريل عام 2015 وبدأت مسيرته في القتل بإنهاء حياة 3 أشخاص في سنة واحدة. جريمته الأولى حل ثغرتين. مصدر الدخل الأقوى في حياة سفاح الجيزة الحقيقي كان من خلال صديقه المهندس رضا حميد الذي كان يعمل في المملكة العربية السعودية ويقوم بإرسال بعض أمواله ومدخراته لقذافي على أساس أنه في مشروع تجاري. وبعد أن قام المهندس رضا بتوقيع توكيل لقذافي عاد إلى القاهرة فجأة ويجد أنه تعرض للنصب. أراد المهندس رضا فض الشراكة بينه وبين قذافي ليقوم الأخير بقتله عندما دعاه لمنزله في الجيزة وهما إياه بأنه سيعطيه الأموال، وتناول صديقه العشاء ليكون فيه سما ويموت في لحظتها. ويبقى أمام قذافي مشكلتين. كانت أولى مشاكل قذافي هو إخفاء جثة صديقه، لكن تلك الإشكالية تم حلها بدفنه في حفرة داخل إحدى غرف شقته في الدور الأرضي بعمق 2 متر. أما المشكلة الثانية التي كانت تواجه قذافي هي ماذا سيفعل مع أهله عندما سيسأل عنه ليجدوا الحل، وهو أن يرسل رسالة SMS من هاتف المهندس رضا إلى زوجته من جملة واحدة ب3 كلمات: أنا تم القبض علي. وبذلك دخلت الأسرة في متاهات عمرها 5 سنوات، حيث قرروا السؤال عنه طيلة تلك الأعوام، وكان ذلك أول طرف خيط لكشفه على المدى البعيد. الجريمة الثانية: كسب قذافي فراج من قتل صديقه أموالا، أو بالأحرى احتفظ بثروة نهبها منه، لكن زوجته فاطمة كانت تخشى أن حالة الثراء التي بدأ يتحسسها ستدفعه للزواج عليها، وبدلا من أن تربطه بمولود قررت حرمانه من أمواله فاستولت عليها، وحاول أن يحل المشكلة معها وديا، لكنها رفضت إرجاع أمواله له ليقرر قتله ودفنها في حفرة بنفس الطريقة التي قتل بها صديقه، لكن في غرفة أخرى. وأراد أن يعطي بصمته الخاص، فوضع لحدها بعض المصوغات الذهبية في رسالة منه لها بأن المال لن يفيدها. الجريمة الثالثة: لم ينتهي العام 2015 إلا وقد اكتملت مسيرة سفاح الجيزة الحقيقي بجريمته الثالثة، إذ كان من ضمن أعماله امتلاكه مكتبة يديرها وتعمل فيها فتاة اسمها نادين، أوهمها بالحب ووقعت علاقة بينهما ووعدها بالزواج، لكن وعده لم ينفذه، فبدلا من أن يتقدم لأهلها من أجل طلب يدها ذهب لهم ليتقدم بالزواج من شقيقتها، فهددته بفضح أمره. قرر قذافي قتلها ودفنها بنفس الطريقة التي دفن بها المهندس رضا وزوجته فاطمة، لكن بقيت مشكلة أن تلك الفتاة ليست مقطوعة من شجرة ولها أهل محافظين، فاستغل أنهم محافظين وقال لأسرتها أنها هربت مع أحد الأشخاص للخليج لتعمل في مجال التمثيل والإعلانات، وخوفا من الفضيحة لم تقدم الأسرة بلاغا للشرطة حول اختفائها. فاصل من الإجرام كان طرف خيط لكشفه. ترك قذافي منطقة بولاق بعدما قتل فيها 3 أشخاص، وسافر للمنصورة وهو ينتحل صفة المهندس رضا صديقه الذي قتله في 2015. وفي المنصورة تعرف على فتاة وعقد عليها، لكنه لم يدخل بها، ليسافر إلى الإسكندرية ويتزوج صيدلانية بنفس صفته المزورة في الأوراق الرسمية، وهي صفة المهندس رضا. وسرعان ما وقعت المشاكل، فقررت الانفصال عنه ليقوم بسرقة ذهبها الذي كان ب1,000,000 جنيه ويغادر. كان ذلك طرف خيط جديد سيوقعه، إذ قامت الطبيبة الصيدلانية بتقديم بلاغ للبوليس تتهم فيه المهندس رضا الاسم الرسمي في الأوراق بأنه سرق ذهبها، وبدأت الشرطة البحث عنه. الجريمة الرابعة: بنفس المحافظة الإسكندرية تعرف قذافي على فتاة اسمها ياسمين تعمل في محل أدوات كهربائية، وبنفس الطريقة أوهمها بالحب ليحصل منها على مبلغ 45,000 جنيه. كانت قد أخذته بعدما باعت شقة والدتها وأعطت المال له ليدخل به مشروعا تجاري في محل الأدوات الكهربائية الذي بدأ العمل فيه، وعندما طلبت استعادة المبلغ
وإتمام الزواج بها طلب منها أن تأتي لمخزن المحل في العصافرة لتأخذ بقيمة المبلغ بضاعة، وهناك خنقها ودفنها بملابسها. خيوط الكشف تقوى لخنقه. بعد انتهاء الجريمة الرابعة، قام سفاح الجيزة بانتحال صفة مهندس كهرباء اسمه محمد مصطفى ليتزوج من ابنة تاجر، وخلال زواجه قرر بيع المصوغات الذهبية التي سرقها من زوجته الصيدلانية، فذهب لمحل جواهرجي، لكن الصايغ شك في أمره بسبب ضخامة المعروض للبيع وعدم وجود فواتير، ليقوم بإبلاغ الشرطة وتلقي القبض عليه بصفته المهندس رضا. ذهبت أسرة المهندس رضا لتعرف ماذا جرى مع ابنها، لكن المفاجأة كانت في أن السجين ليس رضا، وإنما صديقه قذافة. فأبلغ رجال المباحث بالإسكندرية وقدم بلاغا للنيابة، وأراد فتح تحقيق في بلاغ تغيب رضا. قام النائب العام بتكليف النيابة المختصة في الجيزة للتحقيق، وبالتنسيق مع مديرية أمن الإسكندرية تم ترحيل قذافي للجيزة، وخضع للتحقيق حتى اعترف بجرائمه، وأرشد عن أماكن جثث قتلاه بعد 5 سنوات من الدم. نهاية سفاح الجيزة الحقيقي. صدر على سفاح الجيزة 4 أحكام إعدام، كان أولها في 24 مارس سنة 2021 في قضية قتل صديقه المهندس رضا حميد، والثاني في 27 مارس من نفس العام في قضية قتل نادين، وكذلك زوجته فاطمة، والرابع في قضية الفتاة ياسمين بالإسكندرية، وذلك يوم 15 إبريل 2021. ومع أحكام الإعدام صدر حكم في 3 أغسطس 2021 بحبسه بالمؤبد في تهمة تزوير محررات رسمية وبطاقة رقم قومي وكارنيه منسوب لنقابة المهندسين.